السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة فيديو مختلف، هتكلم عن أفضل 10 شخصيات بحبها في الأفلام من وجهة نظري، وبالنسبة للأفلام اللي أنا شفتها فقط. ففي أفلام كتير في شخصيات فيها يعني جميلة جدا، بس أنا ما اتفرجتش على الأفلام دي. فبالنسبة للأفلام اللي أنا اتفرجت عليها وهحاول على قد ما أقدر إن أجيب شخصيات، يعني مش شخصيات رئيسية في الفيلم، لأ. هاحاول على قد ما اقدر اجيب شخصيات جانبية، يعني محدش واخد باله منها، او أدت دور كويس قوي سواء كانت جانبية او رئيسية. فخلونا نبدأ من رقم 10 لرقم 1 على حسب اللي قدرت اوصل له يعني في الترتيب. بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك، عشان عايزين نوصل 1000 مشترك بأسرع وقت، واعمل لايك للفيديو وخلونا نبدأ. رقم 10 معانا في الشخصيات، وهي يعني محدش هيتوقعها أصلا، وهي الشخصية العربية الوحيدة اللي موجودة معانا في القائمة النهاردة. شخصية الليمبي. أنا بحب الليمبي بصراحة جدا، أنا بحب الشخصية دي يعني بطريقة رهيبة. أنا ممكن كنت أختار شخصية عربية يعني تانية تمثل الأفلام العربية، بس أنا من وجهة نظري أنا بحب الشخصية دي. شخصية الليمبي على قد ما هي يعني اتهرست في أفلام كتير، لكن أنا بحبها بصراحة، ومش أي حد يتعلق بالشخصية دي إلا اللي بيحب فعلا محمد سعد من زمان وبيحب أفلامه. فانا بصراحه بحب الشخصيه دي، سواء عملها فيلم ومسلسل انا بحبها. اي نعم، هي فيها شويه هلس شويه، بس برضه ايه، يعني في مواقف كتير قوي بتضحكني في الشخصيه دي، فبحب شخصيه الليمبي بصراحه. خلينا نخش على رقم 9، وكلهم بقى من هنا وجاي افلام اجنبيه. رقم 9 معانا هو نيو من فيلم ذا ماتريكس. الشخصيه دي بصراحه كانت كويسه في ان هو يعني شخص بتاع كمبيوتر بيحب يشتغل على الكمبيوتر وكده، وبيعمل هاكر لشركة كبيرة في المدينة. فبعد كده بيكتشف ان هو عايش في ذا ماتريكس، او عالم بيتم التحكم فيه. ومورفيس بيخيره ما بين خيارين: يا اما تعرف الحقيقة وتاخد الحباية دي، يا اما ما تعرفش الحقيقة وتاخد الحباية التانية ولكنك سمعت بالمقابلة دي. فبيختار ان هو يعرف الحقيقة وبياخد الحباية ويكتشف ان اللي هو كان عايشه فيه ده كله حلم مش اكتر، وبيفوق فعلا حقيقي وبيعيش في ذا ماتريكس، وبعد كده بيتحكم في ذا ماتريكس. ففيلم ذا ماتريكس اصلا كويس. انا بتكلم هنا عن الجزء الاول. فشخصية نيو بصراحة كانت كويسة. كنت المفروض احط شخصية هاري بوتر معايا في الترتيب، بس انا ما اتفرجتش على جميع افلام هاري بوتر بصراحة. فما رضيتش احط شخصيه انا ما سمعتش الاجزاء بتاعتها كويس او المشاهد بتاعتها كلها، فعشان ما اظلمهاش يعني، عشان اعرف اتكلم عنها. فاكيد انا عارف طبعا ان هاري بوتر من واحده من افضل الشخصيات في السينما، لكن انا ما اتفرجتش عليها. فانا القائمه دي على الحاجات اللي انا اتفرجت عليها. نخش بعد كده على رقم 8، وهي شخصيه كايزر سوزي من فيلم ذا يوجوال ساسبكتس. الفيلم ده انا كنت اتفرجت عليه من فتره، وفضلت متابع مع الفيلم ومش فاهم يعني هما بيدوروا طبعا على مجرم معين، لحد ما في الاخر اكتشفت التويست اللي موجودة في الفيلم ده، وان كايزر سوزي اصلا اللي عمالين يحققوا معاه هو نفسه المجرم بتاع الفيلم. فحبيت قوي الشخصية دي لما انا عرفت في الاخر النهاية. ولما تيجي تتفرج على الفيلم تاني بقى تحس بتتفرج بقى وانت عارف ان مين هو المجرم الحقيقي، فبتكتشف حاجات انت ما كنتش اكتشفتها في المشاهدة الاولى. فحبيت بصراحة الشخصية دي جدا، وحبيت أوي اللقطة في الآخر إن هو ماشي بيعرج، بقى يمشي طبيعي عادي يعني حبيت بصراحة الجزء ده. فشخصية كويسة جدا ومكتوبة حلوة أوي، وكون إن هو يألف قصة كاملة من شوية ورق مكتوب قدامه في المكتب، كان بصراحة يعني رهيبة. فالشخصية دي معانا رقم 8. بعد كده نروح لرقم 7، وهي شخصية جولز من بالب فيكشن، فيلم بالب فيكشن. طبعا شخصية جولز يعني هو برضو مجرم، بس رحلته في الإجرام، وإن هو شاف إن ممكن كان يموت، فحس إن هو لأ، لازم يعتزل الإجرام ده، ولو حتى إن هو هيقعد في الشارع. فحبيت التحول في الشخصية دي بصراحة. فكان حاجة كويسة جدا، وحبيت الشخصية وقد ايه هو مخلص لرئيس عمله عشان يسلموا الشنطة اللي معاه. فهو اي نعم كان خلاص اخر شغلانة ليه وهيعتزل في الاخر، لكن لازم أن يوصل الشنطة دي لصاحبها،
وإن ممكن يضحي بنفسه عشان يوصل الأمانة لأصحابها يعني. فحبيت بصراحة الشخصية دي، وكمان برضو شخصية فينسنت اللي كان معاه حبيتها برضو. بس جولز كمان عنده مبادئ، فحبيته أكتر من فينسنت. ونخش على رقم 6 وهي شخصية تايلر دوردن من فيلم فايت كلاب. الفيلم ده يا جماعة اللي ما اتفرجش عليه يتفرج عليه. بصراحة يعني انت بتتفرج طول الفيلم على قصة، المفروض ان هما شخصين، يعني ده اللي انا دخلته وفاهمه. ولحد في الاخر خالص ما هتفهم ان هي اصلا شخصية واحدة، وهو تايلر ده اللي عنده مشكلة في دماغه او تعبان نفسيا، فبيعمل الحاجة وضدها. فهو اصلا من بداية الفيلم واول ما شفت ان هو ما بينامش اطلاقا، فقلت لا، في شك هنا، في حاجة في الموضوع. شخصية ذكية جدا، كون ان هو يفكر افكار وبعدها بفترة يفكر عكس الأفكار دي أو يحاول يكتشف الأفكار اللي هو أصلا مش فاكرها. فمشكلة يعني، شخصية معقدة ومكتوبة صح قوي. فبصراحة حبيت الشخصية دي، ومن ضمن المشاهد بتاع الشخصية اللي حبيتها وهو بيضرب نفسه في الآخر لما احنا اكتشفنا ان هو شخصية واحدة. فهو بيضرب نفسه وهو بيموت نفسه بالمسدس، او ما ماتش يعني، بس يعني كان عايز يخلص من الشخص التاني اللي جواه. فحبيت بصراحة الشخصية دي أوي. ولحظة أصلا اكتشاف إن هي شخصية واحدة، لما كان قاعد على السرير وشاف الشخصية التانية قدامه، فقعد يفكر كده، واتصل بالبنت اللي كانت معاه وقال لها انت بتقابليني انا ولا هو؟ في الاخر قالت له انت مره بتبقى كويس ومره تبقى وحش. فاكتشف ان هو اللي بيعمل كده، هو شخصيه واحده. فبصراحه حبيت المشهد ده، وحسيت ساعتها اني قد ايه انا ما كنتش بفكر في الموضوع ده. وبرضه لما من ضمن الافلام اللي لو اتفرجت عليه تاني هتبتدي تشوف حاجات بنظرة مختلفة. هتبقى انت عارف بقى يعني التويست فين، او هتبقى فاهم القصة ماشية ورايحة على فين. فانت هتبتدي تركز مع حاجات تانية مش موجودة، ما لاحظتهاش في المشاهدة الأولى. نخش على رقم 5 وهي شخصية مايكل كورليوني من فيلم ذا جاد فازر 2 و 3. الشخصية دي بصراحة يعني عملها طبعا الباتشينو، ممثل رائع، وهو اللي يقدر يعمل شخصية زي دي. اكتشفناه في الأول إن هو ضابط وكان ضد الحاجات الإجرامية اللي كان أهله بيعملوها، لكن مع تطور الأحداث ابتدى هو اللي يمسك المسؤولية بدل أبوه، وبدأ إن هو يعمل الحاجات الإجرامية دي. من ضمن المشاهد اللي حبيتها إن هو خبى على مراته إن هو قتل جوز أخته. قالت له قول لي إن أنت عملت كده ولا لأ، فقال لها ما تتدخليش في شغلي تاني، مش هسمح لك بكده، لكن هقول لك المرة دي بس، هسمح لك بالمرة دي بس إن أنا أقول لك على حاجة أنا عملتها في شغلي. فقالت له أنت قتلت ولا لأ؟ قال لها لأ، هو كان فعلا قتله. فحبيت بصراحة إن هو خلاص يعني ساعتها عرفنا إن هو مسك خلاص الشخصية بتاع والده، وهيكمل في الطريق ده. وشخصية ذكية جدا، بيسبق الأحداث وبيفكر إزاي الأعداء بتاعه بيفكروا. فحبيت بصراحة مايكل كورليون. وتحية كبيرة لألباتشينو على الأداء الرائع، سواء في ذا جاد فازر 2 أو 3، لأني بالذات دول الفيلمين لأني هو كان الشخصية الرئيسية فيهم يعني. وبرضه كان موجود في ذا جاد فازر الجزء الأول، بس دوره ما ظهرش قوي إلا في الجزء الثاني والثالث. الشخصية رقم 4 معانا وهي شخصية هانيبال ليكتر من فيلم The Silence of the Lambs. الشخصية دي يا جماعة ممتازة، وممتاز قوي في اللعب على الأعصاب، ويحسسك إن أنت خايف منه وهو واقف قدامك ما عملش أي حاجة خالص. مجرد كلامه ونظراته أنت بتحس إن هو أكيد بيفكر في حاجة أو بيخطط لك لحاجة. الشخصية دي يعني ممتازة، وحبيتها بصراحة من أول مرة. كمية الاحتياطات اللي هم كانوا واخدينها ضده علشان خايفين منه كانت رهيبة، ودي تخوفك انت اكتر كمان. انا اصلا اتفرجت على فيلم ذا سايلنس اوف ذا لامبس من غير ما اعرف ان هو فيلم رعب اصلا. فكنت بتفرج عادي، قلت في ليلة من الليالي قلت اتفرج على فيلم يعني انا استمتع بيه وكده. فلقيت في الاخر طلع ان هو فيلم رعب، وكنت اتفرج عليه بالليل كمان متأخر، فكنتش اعرف اصلا. هو يعني رعب نفسي اكتر منه رعب عامة يعني. فشخصية هانيبال ليكتر بصراحة كانت كويسة جدا، وهو اصلا آه، تاريخه يعني كبير في كذا فيلم. لكن انا حبيته في الفيلم ده بالذات، في الشخصيه دي حبيتها في الفيلم ده بالذات. كون ان هو بياكل الاعضاء بتاع الضحايا بتوعه، يعني بياكل اعضاء بشريه يعني. وبيقول مره ان انا اكلت الكبد بتاع شخص معين يعني. فكان مجنون بصراحه.
ومن ضمن المشاهد اللي حبيتها ليه في لما هو كان في السجن وكان معاه القلم الجاف ودخل عشان يأكلوه الحراس، طبعا ربطله بالكلبشات، فهو قدر ان هو يحل كلبش بيه القلم الجاف. وعمل مشهد يعني ما انصحش حد يشوفه لو حد بيقرف من المشاهد دي. قتل شخصيتين من البوليس وقدر يهرب من كمية البوليس المحاصرة المبنى من غير ما حد يكتشفه خالص. يعني كانت يعني كان مشهد مقزز بس عجبني فكره في الآخر. فشخصية ممتازة بصراحة وكانت لازم تكون معايا في القائمة دي. معانا الشخصية رقم 3، فيتو كورليوني، وهو ذا جاد فازر الأساسي بقى، الأب الكبير. الشخصية دي بصراحة حبيتها قوي من الفيلم الأول ذا جاد فازر، وحسيت قد إيه إن هما بيحترموه وإن هو عمل في تاريخه كتير علشان يوصل للمرحلة دي، إن الناس تيجي تطلب منه خدمات ومقابلها يطلب منك الخدمة اللي هو عايزها في الوقت المناسب. حبيت قوي الجزء ده أو كتابة القصة دي. لكن لما شفناه اكتر بقى يعني في قصته السابقة في الاجزاء اللي بعد كده، شفنا بقى قد ايه هو عانى من طفولته علشان يوصل للمرحلة دي، وقد ايه ان هو كان بينتقم بطريقة يعني ذكية جدا، وفضل يتطور ويكبر لحد ما وصل للمرحلة اللي هو فيها، وعلم اولاده اللي هو اتعلمه. وكان عنده مبادئ. حبيت ان هو في فيتو كورليوني ان هو يعني اي نعم هو قاتل، لكن عنده مبادئ في القتل. ومن أكتر المشاهد اللي حبيتها ليه إن هو لما كان قاعد مع جميع رؤساء العائلات وقال لهم إن أنا ابني مايكل بعيد عني وعايزه يرجع. أنا بعمل سلام معاكم لكن أنا عايزه يرجع، ولو هو راجع حصل له مشكلة أو عربيته اتقلبت أو حصل أي ظرف طارئ في عودته وما عادش، أنا هحمل ناس المسؤولية من الناس اللي قاعدة معانا على الترابيزة دلوقتي. فحبيت أوي المشهد ده بصراحة، والشخصية جميلة جدا. وأصلا مايكل كورليوني كان كل اللي عمله دوت بسبب تعليم والده ليه، يعني هو كان بيتعلم منه ويعمل زيه، فهو أساس سلسلة ذا جاد فازر. نخش بعد كده على الشخصية رقم 2. الشخصية دي بحبها جدا جدا جدا، شخصية سميجول أو جولوم من فيلم ذا لورد اوف ذا رينجز، وموجود برضو في فيلم ذا هوبيت. يعني شوف أنا اخترت ذا لورد اوف ذا رينجز سلسلة يعني مشهورة جدا. كان ممكن اختار ساورون، أراجون، جاندالف، بيلبو، فرودو، سام. ممكن اختار أي شخصية من دول. سام كانت شخصية رائعة بصراحة، بس أنا حبيت أكتر من كل دول. أنا حبيت سميجول أو جولوم. كان كل ما بيظهر على الشاشة أنا عينيا لازم تكون مركزة قوي مع اللي بيحصل في المشهد ده. شخصية مركبة غير طبيعية، يعني عنده شخصيتين في شخصية واحدة، اللي هو الشخصية الطيبة والشخصية الشريرة. الطيبة طبعا سميجول والشريرة جولم. هدفه أو حياته كلها مترتبة على الخاتم بتاع ساورون أو خاتم القوة. يعني دي الشخصية الوحيدة اللي شفتها في السلسلة بصراحة، اللي هي يعني خد منها أي حاجة إلا الخاتم. هي عايشة عشان الخاتم أصلا. حبيت قوي إن هو عنده اندفاع تجاه الخاتم ده، مش عايزه يفقده بأي طريقة. احنا أول ما شفناه في الأول ما كناش عارفين قصته القديمة إيه. وبرضه أنا حبيته في أول ما شفناه يعني. لكن بعد ما عرفنا أكتر شخصيته بدأت إزاي وإزاي حصل معاه كده، برضه حبيتها أكتر يعني. فبصراحة من ضمن الشخصيات اللي بعشقها في الأفلام، ومش فارق معايا سواء كان شخصية طيبة أو شريرة. بحبهم الاتنين بصراحة، سواء جولم أو سميجول. الاتنين بحب الشخصية دي جدا. وانصح اي حد ما اتفرجش على ثلاثيه ذا لورد اوف ذا رينجز يتفرج عليها، لان انت فايتك نص عمرك بصراحه. نخش بعد كده على الشخصيه رقم 1 واكتر شخصيه انا بحبها في الافلام كلها، وهي شخصيه ذا جوكر من فيلم ذا دارك نايت. محددا يعني بحب شخصيه ذا جوكر اللي عملها هيث ليدجر. الشخصيه دي يا جماعه يعني رائعه بشكل لا يوصف. ظهرت عدد دقايق معين بس على الشاشه، لكن كل مشاهدها ابدع فيها هيث ليدجر بصراحه. شخصيه جوكر اللي عملها خواكين فينيكس في فيلم جوكر 2019 كانت كويسه، بس انا ما حسيتش ان ده جوكر. انا حسيت ان ممكن اي حد يبقى في مكانه عادي. لكن شخصيه جوكر اللي في فيلم ذا دارك نايت هو ده جوكر اللي احنا عارفينه من الكوميكس، ان هو سوداوي وبيعمل جرائم وعنده تفكير في ان هو ينفذ الجريمه دي ازاي. ده اللي احنا عارفينه عن ذا جوكر. اما الشخصيه النفسيه او التصوير الدرامي للشخصيه،
يعني حبيته بس مش هي دي اللي انا بفضلها عندي. انا بفضل اكتر جوكر عندي بحبه هو بتاع هيث ليدجر في فيلم ذا دارك نايت. من اول ما شفناه في اول مشهد في الفيلم وهو ماسك الماسك حبيناه على طول اصلا. والكذا مشهد اللي ظهر فيهم في الفيلم سواء في سرقة البنك في الاول او في تفجير المستشفى او في مشهد السجن لما اتقبض عليه واتحقق معاه وقعد مع باتمان. فحبيت بصراحة الشخصية دي جدا مع ان الافلام اصلا معمولة بطولة باتمان. بس انا حبيت جوكر اكتر وحبيت اكتر ان هو ما بيفرقش معاه ان هو يموت. يعني قعد كذا مره يقول لباتمان ان اقتلني عادي ما عنديش مشكله. حتى لما باتمان رماه في الاخر من فوق كان بيقع وهو بيضحك يعني. فهو هدفه ان هو يثبت ان باتمان غلط او عمل حاجه غلط او قتل حد. فمش هدفه ان هو يموت او كده، لا عادي مش فارقه معاه. وكنت بحبه قوي لما بيضحك في مشاهد يعني هي ما بتدعيش الضحك اساسا بس هو يعني مش فارق معاه. هي اصلا شخصيه ذكيه يعني عشان الجوكر يعمل الحاجات دي كلها لازم يكون شخصيه ذكيه جدا. وهيث ليدجر طبعا كل التحيه للاداء الرائع اللي هو عمله في الفيلم ده. وخد على فكره يعني اوسكار على الشخصيه دي. فعملها بطريقه يعني رهيبه بصراحه حبيتها. فبس دي كان قائمتي افضل 10 شخصيات حبيتها في الافلام بالنسبه للافلام اللي انا شفتها والشخصيات اللي أنا حبيتها اكتر بالنسبه لي. قولوا لي انتوا ايه الشخصيات اللي بتحبوها في الافلام في التعليقات. واشتركوا في القناة عشان عايزين نوصل ل 1000 مشترك بأسرع وقت. واعملوا لايك للفيديو لو عجبكم. وده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.